الله دابا غادي نشوفو les nombres premiers. نشوفو première définition. Un nombre premier qui est exactement deux diviseurs. أي عدد عنده جوج بالضبط جوج ديال القواسم كيتسمى un nombre premier. وشنو هما هاد جوج قواسم؟ سي دو nombres n'admet que deux diviseurs un et lui-même. خاصو يكون كيتقسم على واحد وعلى نفسه. نعطيو واحد l'exemple des nombres premiers inférieurs à 30. 100 2 3 5 7 هادو كاملين يمكن لك تقسمهم على الواحد وعلى نفسهم. 11 13 17 etc. Définition 2. قال لك décomposer un nombre en produit de facteurs premiers signifie de trouver tous les diviseurs premiers de ce nombre. كيعني كيقول لك تفكيك عدد إلى جداء عوامل أولية كيعني أن نجد جميع القواسم الأولية لهذا العدد. كيعني إلا بغيتي تفكك شي عدد خاصك ضروري تفكو إلى جداء عوامل أولية. هادو هما اللي عطيناهم في الأول. نشوفوا الخاصية شنو كتقول. Tout entier naturel non premier plus grand que 1 peut être décomposé en produit de facteurs premiers. كيعني كيقول لك أن أي عدد طبيعي ماشي بالضرورة يكون أولي يكون كبر من واحد يمكن له يتفكك إلى جداء عوامل أولية. نعطيو واحد المثال. La décomposition en produit de facteurs premiers de nombre 36 est 36 est égal 2 carrés fois 3 carrés. هذه هي الديكومبوزيسيون. اتونسيون واحد الحاجه مهمه مزيان. عندك تقول لي مثلا 2 كاري هي 4 متفق معك فوا 3 كاري هي 9 ولكن هذا التفكيك الى جداء عوامل اوليه. شنو هما الاعداد عوامل الاوليه اللي قلنا هما هادو ضروري خاصهم يكونوا. ها هو نعطيكم الميثود دابا كيفاش غادي دير. Pour décomposer un nombre en produit de facteurs premiers, on effectue des divisions successives par des nombres premiers dans l'ordre croissant. كيقول لك بان الا بغيتي تفكك اسيدي خاصك ضروري تقسم دير واحد لي نومبر بروميي. فهمتي ضروري خاصك تستعمل لي نومبر بروميي وتمشي باوردر كرواسون. الا ما صدقاتلكش الجوج غتمشي لثلاثه، ما صدقاتلكش ثلاثه تمشي خمسه. نشوفوا ليكزومبل باش تعرفوا مزيان. عندنا 882 مثلا بغينا نديرو لها ديكومبوزيسيون نديرو لها تفكيك. شنو غنبداو باول واحد اول عدد اللي كنعرفوه هو الجوج. هذا عدد اولي غنبداو بالجوج. 882 الا قسمناه على جوج غتعطينا 441. مزيان. غنشوفو عاوتاني 441 ما يمكنناش نقسموها على جوج حيت علاش هذا راه عدد فردي ما يمكنناش نقسموه على جوج. غنشوفو الثلاثه. الا جربنا الثلاثه القاوه كيتقسم على ثلاثه كيعطينا 147. مزيان. غنشوفو عاوتاني 147 نجربو مع الثلاثه النيت مع الثلاثه يعطينا 49 دونك حتى هو يمكن ليه يتقسم على ثلاثه. غنشوفو 49 واش يمكن لها تقسم على ثلاثه؟ لا. ندوزو لواحد اخر ندوزو لخمسه اللي موراه. واش يمكن ليه يتقسم على خمسه؟ لا ما يمكنش. غنشوفو دابا السبعه يمكن 49 تقسم على سبعه وي كتعطينا سبعه. مزيان كنحطوها. عاوتاني سبعه يمكن لا تقسمنا على سبعه هي اللي باقيه لنا دونك غادي نديرو هنايا كنمشيو باعداد فهمتي كرواسون كنمشيو وحنايا كنزيدو في الاعداد جوج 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 وعاوتاني موراها ثلاثه. ما يمكنناش نديرو ثلاثه ونرجعو لجوج. لا كدير جوج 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 موراها ثلاثه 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 موراها سبعه سبعه ولا اي عدد. هادشي علاش كيعطينا 882 كتساوي لك جوج. عندنا وحده ها هي الاس واحد ها هي. ثلاثة شحال عندنا من ثلاثة؟ عندنا جوج كدير ثلاثة أس جوج حيت عندنا جوج كدير لها الأس. عاوتاني سبعة فوا سبعة عندنا جوج مرات كدير سبعة. سبعة أس جوج كانوا عندنا ثلاثة السبعوات ولا ربعة غدير عاوتاني أس ربعة. هذا ما كان. ونشوفو دابا ندوزو البي جي دي سي. السلام عليكم. غادي نكملو على الدرس ديالنا ديال لاغيتميتيك. بقينا في لو بلو غران ديفيزور كومان اللي هو بي جي سي دي اللي هو القاسم المشترك الأكبر. Définition واحد التعريف soit A et B deux entiers naturels non nuls. كيعني أن A et B كتنتمي n étoile اللي هي واحد جوج ثلاثة حتى plus l'infini. On appelle PGCD de A et B le plus grand diviseur commun de A et B. On le note souvent par PGCD ديال A et B ou كنديرو A symbole ديال PGCD B. Exemple déterminons le PGCD ديال 24 et 18 باش نفهمو مزيان. شنو كنديرو لي ديفيزور دو 24 مثلا
كنحطوهم هو 1 2 3 4 6 8 12 24. Et les diviseurs de 18 sont هما 1 2 3 6 et 9. شنو كيعني لنا البي جي سي دي؟ هو كناخدو القاسم المشترك بيناتهم كاملين الاكبر. نشوفوا القواسم بعد المشتركه بيناتهم. لي ديفيزور كومان دو 24 et 18 sont عندنا الواحد، عندنا الجوج، عندنا الثلاثة، الربعة لا، عندنا الستة. صافي كنكتبوهم كنشوفوا القاسم شكون هو الاكبر اللي وقفنا فيه هو 6. دونك لو بي جي سي دي ديال 24 18 كيساوي 6. ولا كنديرو هاد السامبول 24 سامبول هاد 18 كيساوي 6. هادي الاولى. نجي نشوفوا واحد الخاصيه بروبريتي. Le plus grand diviseur commun de deux entiers naturels A et B est le produit des facteurs premiers communs. كيعني شنو هو القاسم المشترك الأكبر ديال واحد جوج أعداد A و B؟ هو جداء عوامل أولية مشتركة. هو جداء عوامل أولية مشتركة ما بين جوج أعداد. شنو كنديرو؟ كنطبقوا ديك الخاصيات اللي درناهم في الدرس السابق، ماشي في الدرس وإنما يمكن في ثالثا. هي جداء هو تفكيك عدد إلى جداء عوامل أولية. كيعني زعما شنو لقاو جميع القواسم الأولية ديال هاديك العدد élevé au petit exposant. كيعني وكناخدو الأس ديال الصغير ما بين ديك الأعداد المشتركة. باش نفهمو مزيان هاد الخاصية غنديرو واحد ليكزومبل وغادي تفهموه مزيان. Déterminons le PGCD de 1344 et 11340. كيفاش نديرو نلقاو البي جي سي دي ديال هادو؟ في الاول كنا كنختاروا لي ديفيزور كنديروهم عادي حيت عندنا ارقام صغارين، ولكن الا كان عندنا كبير شي عدد كبير كنديرو تفكيك الى جداء عوامل اوليه. راه ديجا درناهم. كنديرو مثلا 1344 العدد الاول نفكوه. قلنا كنبداو بديك الاعداد اللي عطيناهم في الاول ديال اعداد اوليه اللي يمكن لا تقسم على واحد وعلى نفسها. نبداو بالجوج، قسمنا على جوج عطاتنا، قسمنا عاوتاني كنبقاو نطبقوا القاعده. ملي كنوصلوا شي عدد ما يمكنلوش يتقسم على جوج كنشوفوا الثلاثه، ما صدقاتش الثلاثه كنشوفوا الخمسه، كنشوفوا عاوتاني موراها السبعه وحنا ماشيين. المهم حتى كنوصلوا هنايا لواحد. دونك احنا لقينا فككناه. شنو لقينا؟ بان 1344 كتساوي لك هي 2 لا بويسونس 6 فوا 3 فوا 7. علاش 6 2 فوا لا بويسونس 6 ديجا قلناها حيت عندنا شحال من جوج؟ 1 2 3 4 5 6. دونك 2 على بويسونس 6. عندنا 3 عندنا وحده على بويسونس 1. عاوتاني 7 عندنا وحده هي على بويسونس 1. نمشيو للعدد الثاني. عندنا 11340 حتى هو نديرو له نفس الشيء. كنمشيو نقسموه على جوج، عاوتاني موراه 3 كنشوفو عاوتاني الخمسة، موراه 7 حتى كيخرج لنا واحد. لقيناه ملي فككناه لقينا جوج ديال الجوجات هي 2 لا بويسونس 2 3 على بويسونس 4 5 et 7. شنو قلنا البي جي سي تي؟ هو لو برودوي دي فاكتور بروميي كومان. بعدا نشوفو الاخر الاعداد المشتركه بيناتهم. عندنا الجوج مشترك، عندنا الثلاثه حتى هو مشترك، الخمسه لا ما عندناش، السبعه وي عندنا. دونك البي جي سي دي شنو هو قالك هو ناخذ نديرو البرودوي ديك الاعداد بروميي دي فاكتور بروميي كومان هما الاعداد المشتركه بيناتهم، ولكن élevé au petit exposant. كناخدو الاس الصغير. كيعني هنايا عندنا الجوج والجوج، هنايا عندنا هنايا جوج والجوج، وهنايا جوج والستة. فين هو الصغير؟ كناخدو هذا. دونك كنكتبوه هو الاول. عاوتاني نشوف العدد المشترك الثاني هو 3 أس 4، وعندنا هنايا 3 أس 1. شنو كناخدو؟ اللي عنده الاس الصغير. دونك هو هذا. عاوتاني كنمشيو للعدد الثاني. 5 قلنا ما مشتركش لا. كنمشيو ل7. عندنا 7 على بويسونس 1 7 على بويسونس 1. دونك كنديرو وحده فيهم اللي هي 7. دونك البي جي سي دي 2 على بويسونس 2 هي 4 4 فوا 3 هي 12. عاوتاني كنضربوها في 7 كتعطينا هي 84. هكا كنخرجوا البي جي سي دي. دابا ندوزو للسؤال الثاني. قالك اون ديدوير ليكريتور سامبليفيي دو 11340 على 1344 ونشوفوا شحال كيخرج لنا الغاسين ديال 11340. غنبداو باول حاجه. ديتيرمينون 11340 على 1344. كيفاش كنديرو؟ كناخدو ديك العدد اللي درنا له تفكيك الى جداء عوامل اوليه، كنحطوهم جوج وجوج 3 أس 4 فوا 5 فوا 6. وكناخدو العدد الثاني اللي درناه تا هو فككناه، كنحطو ديك الخارج اللي خرج لنا، وكنديرو كل عدد
كنحطوه مع ديالو، مثلا 2 على بويسونس 2 2 على بويسونس 6 كنحطوهم، عاوتاني 3 كنحطوهم بوحدهم، 7 كنحطوهم حتى هما مشتركين، واللي ما بقى لنا اللي ماشي مشترك كنحطوه كيبقى لنا هو 5، ويقد يكون شي عدد واحد اخر باقي. المهم كتحطهم كاملين ضرب، كان عندك الفوق كتحطو الفوق، كان عندك لتحت كتحطو لتحت. مثلا هنايا زدنا واحد باش يبان لك زعما. دونك شنو غادي نديرو دابا؟ الاختزال عادي ساهل. شنو عندنا هنايا 2 على بويسونس 2، هنا 2 على بويسونس 6. شنو كنديرو؟ هو مثلا هذا عندنا 6 وهنايا 2، نهبطو جوج لتحت. ديما كنهبطو العدد الصغير لعند الكبير، ولا كنطلعو الصغير عند الكبير. كناخدو هاد الجوج وكنهبطوها لتحت، كتجينا هنايا هي ناقص 2، هي 6 ناقص 2. هادشي علاش كدير لي كتخرج لنا هي 2 على بويسونس 4. ندوزو ل3. عندنا هنايا الأس 1 حيت 3 على بويسونس 1. شنو غادي نديرو؟ غنطلعو ديك الأس الصغيور لعند الكبير، كنديرو كنغيرو الإشارة ديالو ناقص، كترجع لنا ناقص 1. شنو هي شحال كتخرج لنا؟ هي 3 أس 3. عاوتاني 7 على 7 حتى هي نفس الطريقة إلا بغيتو باش ديرو المبرهنة. هنايا على بويسونس 1 وهنا على بويسونس 1. إما تطلع حيت هادو بحال بحال، إما تطلع ولا تهبط. باش إلا طلعنا 1 لهنا تجينا 1 ناقص 1 هي 0، غتعطينا هي 1. أي حاجة على بويسونس 0 هي 1 فوا 5، غتبقى لنا هي هادي. دونك بقات لنا لتحت 2 على بويسونس 4، ها هي لتحت. 3 على بويسونس 3 بقات لنا الفوق، اي 5 بقات لنا. دونك وصافي، وكنديرو التطبيق ديال 3 أس 3 كتخرجها، كضربها في 5، عاوتاني 2 على بويسونس 4 كتعطينا هي 16 وكتحطها. وهذا هو كيفاش خرجنا هاد العدد على هاد العدد، غير بالطريقة ديال بي جي سي دي وتفكيك الى جداء عوامل أولية. دابا نمشيو نشوفو كيفاش نديرو نخرجو الغاسين ديال واحد العدد كبير. حتى هو نفس الشيء، كدير الغاسين ديال ديك العدد، وديك العدد كتشوف التفكيك ديالو اللي ديجا خرجناه، كتحطهم كاملين. وكنعرفوا بان الغاسين ديما يمكن له يتفرق الى جداء، حيت علاش؟ كل ما كان حيت الا كان عندنا جداء الغاسين يمكن له يتفرق، الا كان عندنا بلوس او موان ما يمكنلوش يتفرق، كيبقى ديما ديك الاعداد لداخل. دونك ملي عندنا جداء يمكننا نفرقو نقسموه ديك الغاسين. عندنا 2 على بويسونس 2 درنا لها الغاسين ديالها، 3 على بويسونس 4 درنا لها الغاسين ديالها، 5 فوا 7 كتبقى حيت ما عندناش فيها شي اس، دونك كنخليوها في الغاسين ديالها بوحدو. 2 على بويسونس 2 عندنا الكاري كيحيد لنا الغاسين، دونك كتعطينا 2. 3 على بويسونس 4 شنو هي 3 أس 2 في 3 أس 2، يمكننا نفرقوها 2 مرات بواحد 3، كتبقى لنا هي 3 أو كاري. عاوتاني الغاسين ديال 5 فوا 7 كتعطينا هي الغاسين دو 35. دونك الخارج ديالنا كامل كنديروها 3 أو كاري هي 9، 9 فوا 2 كتجينا 18 لا غاسين دو 35. هكا كنديرو باش نخرجو.